اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات بودكاست بزنس اسهل. معاكم طارق بدر، كونتنت مانجر ات باشن بوينت، وضيف جديد مش محمد تهامي. النهارده معانا صديق من اصدقاء الكوميونتي والعزوه، وناس كتير في الجروب يعرفوه طبعا، بس اللي ما يعرفوش معانا احمد عماد. ازيك يا باشا؟ طارق ازيك؟ ايه الاخبار؟ عامل ايه؟ كله تمام الحمد لله. انت اخبارك ايه؟ الحمد لله كله زي الفل. باشا عرف نفسك كده للجمهور، الناس اللي ما تعرفكش قول لهم انت مين. طيب انا اسمي احمد عماد. انا موجود في باشن تو بروفيت من 2016. دخلت باشن تو بروفيت وابتديت ان انا اعمل بيزنس ليا. عملت شركه اسمها باورفول انسايتس. انا الباشن بتاعتي يعني مختلفه شويه كده، اسمها داتا فيجواليزيشن، وهو ده حاجه مش تكنيكال يعني، بس هي مسمى كده موجود في جزء الخاص بالبيزنس انتليجنس وجزء الخاص بالريبورتنج والداشبوردز، اللي هو انت ازاي في الاخر تعرض الداتا بتاعتك او تعمل برزنتيشن للداتا بتاعتك بطريقه بسيطه وسهله وتوصل المسج بتاعتك يعني. فدخلت انا 2016 وعملت شركه في 2018 اسمها باورفول انسايتس، واحنا بقى موجودين دلوقتي بقى لنا تقريبا 5 سنين ونص يعني. طبعا احنا هنحاول نستغل التخصص بتاعك ده، هنتكلم النهارده في موضوع الحلقه، هنتكلم عليك وعلى الستوري بتاعتك نفسها، بس برضو عايزين نتكلم كتير على موضوع الداتا فيجواليزيشن والبرزنتيشن وازاي الكلام ده، لان احنا في ناس كتير بتسمعنا ممكن يكونوا بيبداوا بيزنس او لسه ما ابتدوش بيزنس اصلا ولسه في الرحله وبيحاولوا يتعلموا حاجات كتير زي كده. فانت الداتا فيجواليزيشن دي اولا، بس انت يعني هو باشن غريب شويه يعني. انت الناس طبعا متعودين على اللي هو الباشن بتاعك ايه، يقول مثلا الرياضه اللي مش عارف ايه، انما الداتا فيجواليزيشن دي حاجه متخصصه قوي. جت ازاي اصلا يعني؟ هو انا اصلا اوريدي يعني خريج كمبيوتر ساينس، فانا اوريدي اصلا يعني ابتديت اعمل داشبوردز ممكن وانا لسه في الجامعه. كنت بشتغل بروجرامنج وبعمل داشبوردز وبعمل ريبورتس. فهي فكره الداتا فيجواليزيشن دي في الاخر هي ان انت بتديزاين الريبورت، الشكل الديزاين نفسه بتاع الريبورت. فانا كنت بستمتع قوي وانا بعمل ديزاين يعجب الناس. يعني هي كانت الداتا فيجواليزيشن مش هي ان انت ازاي عملت الداشبورد، انت ازاي عملت لها ديزاين. اوكي، طبعا بيخش بقى من ضمنها ان انت ممكن كمان تعمل اناليسيز وتعمل داشبورد، بس الفكره كلها ان انا لقيت ان انا بستمتع جدا لما اعمل ديزاين لشكل داشبورد والناس تعجبها. اوكي، وحتى كنت بقولها مع تهامي اللي هو لمعه عين الشخص اللي هو عجبته الداشبورد اكتر بكتير قوي من ان انا الديل ده مثلا قفل معايا لما كنت بشتغل في شركه في اس اي بي وديل قفل بقى، انا قفلت ديل مثلا بمبلغ معين. لا، انا الراجل ده لما انبسط، الانبساط ده بالنسبه لي احلى بكتير قوي من اللي هو الراجل ده دفع فلوس وانا خدت الكوميشن او خدت البونص او وات ايفر اللي انا خدته يعني. فهو الفكره كلها هنا ان انا لقيت ان الديزاين نفسه ليه تكنيكس بسيطه جدا الناس ممكن مش عارفاها، انا تطرقت ليها من اكتر من 10 سنين. فابتديت اعرف التكنيكس دي لطيفه جدا وسهله جدا، ان انت ازاي تختار الالوان، ازاي تشد انتباه الشخص اللي قدامك كتير قوي. لان الشركات في موظفين كتيره جدا بتعمل مجهود كبير قوي، بس المدير هو شايف انت جيت متاخر، طب انت مش عارف تقدم الشغل اللي انت بتعمله ده، فده ازاي هتعمل شكل ديزاين يشد انتباهه يعجبه. اوكي، حتى في قصه كانت لطيفه في جزء الداتا فيجواليزيشن ده. في حد في شركه انا كنت شغال فيها كانوا خلاص قرروا ان هم يمشوه. فليه انت بتمشيه؟ انت ما بتحققش التارجت. طب بس انا بعمل اتشيفمنتس ثانيه. فجي حد قال له طب انا ايه رايك هعمل لك ديزاين للاتشيفمنتس بتاعتك في الشركه. فعمل له شكل داشبورد ووريها المدير وقال له ايه ده انت كنت بتعمل كذا وكذا وكذا بس انا مش شايف. فهي فكره الداتا فيجواليزيشن تخليك تشوف سواء البرفورمانس اللي انت بتقدمه او البرفورمانس بقى جوه الشركه نفسها، عشان تساعد الديسيجن ميكر او تساعد الشخص اللي بياخد القرار ان هو يقدر يديزاين او يقدر ياخد القرار المظبوط اللي يمبروف بيه البيزنس يعني. فهو ده الهدف الرئيسي. حلو. طب خليني اسالك سؤال كده، لو في، انا متاكد ان في ناس دلوقتي يعني الناس اللي بتسمع بتبقى عقليات مختلفه، والناس اللي في البيزنس عامه عقليات مختلفه وبيفكروا باشكال مختلفه. انا متخيل ان في حد بيسمع دلوقتي بيقول يا عم شكل ايه يعني؟ المهم الداتا نفسها يعني، المهم ان المعلومه توصل صح، الشكل مش مهم. يعني انا استفدت ايه لو انا معايا حاجه او ريبورت او برزنتيشن شكله حلو قوي بس ما قفلتش الديل؟ المهم ان هو زي ما تقول كده يقفل الديل. فانت ممكن تكون حاجه شخصيه بالنسبه لك انت كاحمد عماد، ان انت مبسوط ان الحاجه شكلها حلو او الناس لمعت عينيهم ولما شافوا الريبورت وكده، بس بالنسبه لناس تانية كتير الشكل مش مهم. ترد على الناس دي تقول لهم ايه؟ احنا اصلا كمان الشركه بتاعتنا اسمها باورفول انسايتس، يعني لازم اطلع انسايت الاول، لازم يكون في معلومه. اكيد ده لازم يكون في معلومه عشان اعمل شكل حلو. لو ما فيش معلومه مفيش شكل حلو. تمام، لان انت في الاخر انا عايز اطلع انسايت، فاللي انت بتقوله ده مظبوط، لازم اطلع الانسايت وبعد كده اعمل شكل حلو.
احنا بنقول هي انا بديها زي قيمه الشكل ايه يعني؟ هي زي الكيك. انت دلوقتي في يوم عيد ميلادك، جيت في يوم عيد ميلادك تمام، انت بتحب الشوكليت ولا الكريمه؟ انا عادي شوكليت. شوكليت اوكي. انا جيت جبت لك تورتايه شوكليت طعمها حلو قوي بس شكلها مش حلو. اوكي اول كده سيربرايز مفاجاه، ايه ده ما عجبتني، شكلها مش عاجبني، انا لسه ما دقتهاش صح. شكلها مش عاجبني، فلازم الشكل يبقى كويس تمام، وكمان الكونتنت يبقى كويس. انت لما بتبقى رايح انترفيو مش بتلبس بدله، بتلبس حاجه كويسه. انا رايح ابقى ايه بريزنتبل، يعني انا بريزنتبل، انا رايح اظهر نفسي. فهو ده الفكره. الداشبورد انت ممكن تعمل شغل جامد جدا، وده شفته في شركات كتيره. لما كنت بشتغل في SAP كنت بشتغل 70% من الوقت تقريبا كنت بقى في الجلف، يعني في السعوديه والامارات وعمان وقطر. كنا بنشوف داشبوردز حلوه جدا فيها انفورميشن كويسه جدا وفيها معلومات حلوه جدا، بس مش عاجبه التوب مانجمنت. ليه؟ مش عاجبه شكلها، ما اختارش الالوان اللي ليها علاقه بالبراند بتاعه، ما عملش ديزاين ليها شكله كويس. اوكي. فالاثنين مهمين، مهم ان انا يبقى عندي انسايت، الطعم الحلو والشكل الحلو. انا محتاج الاثنين. اوكي انا كده فهمتك تمام. طب ممكن تدي تيبس كده للناس اللي بتسمع، يعني لو انت تقول لهم مثلا على حاجات نقط بسيطه كده يستخدموها في البرزنتيشنز، فاهم؟ اللي هو بلاش تعمل كذا او اعمل كذا. يعني انا مثلا انا فاكر في مره زمان كان في برزنتيشن مره كان معمول، مش عارف اكيد شفته، اللي اسمه ديث باي باوربوينت، اللي هو كان بيتكلم على اللي هو الباوربوينتس الوحشه قوي اللي بتخسر الناس كتير. فكان قاعد مثلا حاجات يقول لك ايه السلايد الواحده ما يبقاش فيها اكتر من 4 إيليمنت مثلا. بالظبط. فممكن تقول لنا شويه تيبس كده للناس في السريع يعني اللي بيسمعونا؟ أكيد. الحاجات الاساسيه اللي تبقى موجوده، اول حاجه طبعا سواء انت بتعمل برزنتيشن او بتعمل ريبورت او داشبورد، الالوان. لازم دايما تلتزم بالالوان بتاعت البراند بتاعك. انا شركتي اللون بتاعها ازرق، يبقى الاساسي بالنسبه لي ازرق. شركتي اللون بتاعها احمر، يبقى الاكشوال هيطلع باللون الاحمر، الاتشيفمنت هيطلع بالاحمر، ما ده البراند بتاعي. فبلتزم بالالوان بتاعتي. فده شيء مهم جدا. والالوان كمان يكون عندي من 3 ل5 الوان ماكسيمم في السلايد الواحده، وفي اوفر اول البرزنتيشن برضو، لان انا ما ينفعش كمان ان انا العقل بيستوعب المعنى باللون. فانت دلوقتي قلت اخضر اوكي، فده اتشيفمنت مثلا، انا شايف ان ده اتشيفمنت، ما ينفعش في السلايد اللي بعدها الاخضر ده بقى حاجه وحشه. اوكي. فلازم التزم بالبراند والتزم بالالوان، والالوان دي ما تبقاش كتيره، من 3 ل5 الوان بس. والابيض والاسود والجراي مش الوان اصلا، فانت تقدر تستخدم اي الوان. اوكي. ودرجات الالوان لون واحد، فتقدر برضو تستخدم من 3 ل5 الوان. الحاجه الثانيه زي ما انت قلت، الاليمنتس ما يبقاش الدنيا بقى زحمه. كان في مقوله كده حد قالها لي زمان، من اكتر المقولات الغلط اللي اتعلمتها في حياتي، اللي هو اي مساحه فاضيه في السكرين حط فيها حاجه وري بقى شغلك. كان زمان بنشتغل بروجرامينج، فاللي هو انا اقعد بقى اشتغل 3-4 شهور وفي الاخر اطلع 4 شارتس، ينفع؟ لا. يزحم بقى الدنيا ونحط كل التفاصيل في مكان واحد، في الاخر مش عاجباهم. يعني فالفكره كلها ان انت تحط كونتنت معقول مناسب للديتا اللي انت هتعرضها. وطبعا المفروض في الاول انت بتبقى عارف انت بتعمل الريبورت لمين وهو عايز يشوف ايه. بتعمل ريبورت لمين وهو عايز يشوف ايه. فبيز اللي عايز يشوفه ده، انا بعمل سامري في الاول كده، اطلع التفاصيل اللي هو عايز يشوفها، السامري في الاول، ملخص الاول، وبعد كده اوري له بقى الديتيلز بتاعتها. فمهم جدا ان انت يبقى عندك اوفر اول سامري في الاول، ما يبقاش تفاصيل كتيره بالذات في الاول في البرزنتيشنز في الاول. وفي برضو كونسبت لطيف جدا الناس بتعمله حاليا في البرزنتيشنز، ان هو بيقول الكونكلوجن في الاخر. لا، انا بقول الكونكلوجن في الاول. لان انا مش جاي هنا مش زي الموفي. تمام. وانت راجل بتكتب، وانا كنت بستفاد كتير من الدسكشنز ما بيننا، لان احنا عشان نعمل ريبورت احنا بنعمل ستوري، قصه. فانت انا قريت اصلا كمان ازاي الناس بتكتب كتب وازاي القصه، وانا كنت بستفاد لما بقعد اتكلم معاك، لما كنا بنبقى في فاشن بوينت وقعد اتكلم معاك، كنت بستفاد من الحاجات اللي انت بتقولها، ومن عباس كان بيتكلم فيها، الهوك والكومبلكس بالظبط، والشخصيات، وازاي تكتب الشخصيه، بتكتب تفاصيلها قبل ما تعمل الريبورت. هو ده نفسه برضو احنا بنقول ايه الكي بي ايز اللي هنعرضها قبل ما نعمل الريبورت. لازم نبقى عارفين مين الشخص ده وهو عايز يشوف ايه قبل ما اعرض الريبورت. فلما انا باجي ابقى عارف الشخص ده وابقى حاطط له المعلومات بتاعته، هتسهل معايا جدا ان انا الاوتبوت هيطلع شكله عامل ازاي. اوكي. بدل ما اخش في تفاصيل كتيره وديتيلز كتيره هو مش محتاج ان هو يشوفها. بس انت بتنصح يعني بان هو يبتدي بالريزلت الاول، يعني بالظبط. ما بتعملش اللي هو مش بتشوق، مش اللي هو كمل معايا وفي الاخر هتعرف ايه بعد نص ساعه هتعرف. حتى كنت لسه في تريننج والناس بتقول لي بنقعد بقى ايه اللي هو احنا نقول لهم معلومه في الاخر، ففي وسط البرزنتيشن يجي يقول لك ايه، طب هو بقى الريزلت ممكن يكون كذا، ممكن يقعد يجس ويقعد يفكر يقول ايه هو هيبقى ايه. لا، انا من الاول انا قايل له انت هتشوف ايه، تمام، والريزلت عامله ازاي، وده هنشوف ده حصل ازاي بقى. أوكي. فانا موصل لك من الاول. انت بتعمل كده هوك من 30 ثانيه لدقيقه في الاول، تقول له ايه الكونكلوجن اللي انت هتشوفها وانا هوري لك ايه، تمام، عشان اشد انتباهك تكمل معايا.
انا في مثلا عندي في دروب حصل في السيلز، يبقى انا من الاول قايل لك في دروب ودروب ده فين، وتيجي اول سلايد انت هتبقى عايز تعرف الدروب ده فين، فانت بتعمل ايه؟ انا بدرايف الفوكس، بجراب الاتنشن بتاعه. تمام، حلو قوي. طب هل لو في حد لسه بيبتدي جديد يعني وعايز يتعلم حاجات زي كده، انا كنت عارف انت كنت عملت كورس على يوديمي at some point، صح؟ الكورس لسه موجود؟ طبعا هو موجود، بس احنا في كورس بقى على البلاتفورم بتاعنا اللي هو بريزنت يور داتا، كان موجود على يوديمي، كان بيستسيلر في اغسطس وسبتمبر 2019. احنا عندنا بقى كورسات موجوده على البلاتفورم عندنا على باورفul انسايتس، يعني موجوده الكورسات بتاعتنا. في كورس اسمه بريزنت يور داتا، وفي بقى اكسل داشبورد وباور بي اي، في اكتر من كورس موجود يعني خاصه بجزء الداتا فيجواليزيشن ككونسبتس وكتطبيق على الاكسل وعلى مايكروسوفت باور بي اي. دول مينلي التولز اللي احنا بنشتغل بيهم يعني. ايه مايكروسوفت باور بي اي ده؟ تمام. طب انت ما بتريكومند حاجه زي بريزي والحاجات دي اللي هي المختلفه بريزي والحاجات دي كلها، دي تولز خاصه بالبرزنتيشن. تمام، يعني انا مش اشتغلت عليه يمكن من زمان قوي، احنا مينلي بنشتغل على شغل الداتا، فبنعمل اناليسيز للداتا. في عندنا بقى كورسز تانية انفوجرافيكس وحاجات كده برضو خاصه بالبرزنتيشن، بس بريزي طبعا من التولز قويه جدا وحلوه جدا، تقدر تعمل بيها سيناريو لطيف جدا وتعمل بيها اوتبوت لطيف طبعا. طب حلو قوي. طب بص انا هرجعك بقى الاول، بما ان احنا تهامي مش موجود النهارده، احنا ممكن نستغل انه مش موجود. بص انا انت قاعد النهارده من غيره عشان تخبط براحتك اللي عايز. لا خالص. دلوقتي انت ابتديت، انت اصلا عرفت عن باشن بروفيتس ازاي؟ يعني من الفيسبوك. لقيت اعلان على الفيسبوك؟ لقيت اعلان لو اسوأ لحظه في يومك يوم ما المنبه بيرن الصبح عشان تروح شغل ما بتحبوش، ودي سبحان الله كانت فتره 3 شهور تمام في حياتي، هي كانت اسوأ لحظه. قبليها ما كانش عندي المشكله دي خالص ولا بعديها. اوكي تمام، يعني بعد ما خدت الكورس بتاع باشن بروفيت بشهرين، المواضيع عندي في شغلي اتحلت تماما، وبقيت مبسوط جدا في شغلي، وبقعد في شغلي من 8 الصبح ل 8 بالليل وانا مبسوط وما بروحش عادي جدا. فسبحان الله هي جات لي في وقت انا فعلا في شغلي ده كنت بدور على اي اوبورتيونيتي ان انا امشي. فالاعلان التاريخي اللي لا. انا دخلت شفت الاعلان ده، الهيدلاين ده، بس اشتريت. كان اونلاين ريكوردد، ما كانش لايف يعني ساعتها، كان اونلاين ريكوردد. دخلت ما شفتش الاوت لاين مين تهامي، اول مره اشوفه اصلا يعني، ما شفتوش قبل كده، مش اللي هو انا شفته بقالي سنه انا متابعك يعني. انا عندي مثلا حتى تهامي بيحصل معايا كده وانا بيحصل معايا كده على الكوميونتي عندي، ممكن يبقى حد متابعك على الفيسبوك او على الانستجرام بقاله سنه سنتين ويقارن هو يعني في حد متابعني مثلا كان من 2019 لسه مشتري من يومين 3، فاللي هو ده طبيعي بيحصل. تمام، لا انا بالنسبه لي انت جيت على البين اللي عندي دلوقتي. تمام، انا كنت ببقى في شغل معين كنت بروح اقول يا رب يكون اخر يوم ليا في الشغل ده. هي كانت فتره تقريبا شهر مثلا، فهي جات لي في الشهر ده تمام، في اليوم ده هي جت بالظبط في الوقت ده يعني، في اللحظه اللي كنت اروح استقيل فيها. بالظبط. وانا كنت فعلا كده، لو انا عايز هروح على اي اوبورتيونيتي، هو انا كان جاي لي اوبورتيونيتي 3 شهور فريلانس كنت هروح عشان عايز بس اتحرك من مكاني. فجي سمعت الفيديوز، انا فاكر في الباص انا رايح جاي 3 ايام، خلصت الكورس كله، قلت هو ده اللي انا عايز اعمله. بس زي اي بني ادم هديت تاني بقى خالص. تمام، انا عرفت اللي انا عايز اعمله، بس يعني ريحت بقى كده شويه لان الشغل الدنيا عندي ظبطت. وبعد كده يمكن لما حصل التويست بقى، لما جه الكونفرنس بتاع 2016 الباشا. الاول انت كنت بره مصر اصلا ساعتها؟ لا انا كنت في مصر. كنت في مصر انا كنت يعني كنت. طب ليه حضرته اونلاين؟ ليه ما جيتش لايف؟ لا هو كان الاوفر ساعتها اونلاين، ما كنتش عارف ان في لايف. انا ما كملتش يعني 5 دقايق كنت شاري. يعني اللي هو انا شفت التفاصيل، ما اعرفش ان في لايف يعني. تمام، ادي اونلاين تمام، انا اشتريت خلاص، ما فيش الدنيا تمام، عملت البيمنت اونلاين وخلصت بالكريدت كارد والدنيا خلصت خلاص. اوكي. جه بعديها بقى ساعتها كان في بعد كده عرفت بقى ان في ويكلي ميتينجز، او اللي هي كانت باي ويكلي تقريبا، كانت باي ويكلي، كانت بتبقى اللي هي السبت الصبح. يعني ما كنت لسه قلت انا هشتغل مع نفسي انا الاول. قلت هاخد كورسات وابتدي امشي بقى مع السيستم، وابتديت اخد كورسات، وابتديت ان انا الكتب اصلا اوريدي كنت انا قاري في المجال الداتا فيجواليزيشن من قبلها ب4 سنين. فابتديت ان انا اجيب كتب تانية وابتديت ان انا اقرا فيها، فابتديت ان انا اعمل ده واشتغل على الجزئيه دي. وجيت يمكن بقى الوقت الكونفرنس كنت جاي لي ساعتها ان انا اوفر ان انا اسافر بره مصر، فبقارن اقعد في مصر ولا اسافر. فحضرت الكونفرنس وساعتها بعديها كنت قررت ان انا اسافر. لان في الكونفرنس كانت حاجه لطيفه جدا، انا شفت الناس قد ايه هم مبسوطين، مش قد ايه كسبوا فلوس. طبعا مهم ان احنا نكسب فلوس اكيد يعني، بس قد ايه هم مبسوطين. فكل الناس اللي طلعت ساعتها على الستيج، طبعا تهامي وكل الناس اللي طلعت كانوا مبسوطين جدا. بيتكلم على الباشن بتاعته، حاجه هو مبسوط ان هو بيعملها.
بجانب ان في ناس كانت موجوده هي لسه شغاله في شركات، يعني مش لازم ان هو ساب شركه، هو عامله لسه سايد بزنس، بس هو بيستمتع بالسايد بزنس ده. يعني انا مثلا جيت في يومي انا مضغوط جدا، جيت في اليوم هرجع بقى هشتغل على الباشن بتاعتي، او هعمل مثلا سيشن، انا بدي تريننج مثلا فهعمل سيشن، فانا مبسوط ان انا بعمل ده. فساعتها قلت لا انا عايز السنه الجايه ابقى على الستيج بتكلم على الباشن بتاعتي، وانا قاعد في اخر بقى ترابيزه خالص، في الاخر خالص ما حدش يعرف، ما اعرفش حد خالص تماما، ومحدش يعرفني، وانا قاعد في اخر ترابيزه قلت انا السنه الجايه هبقى واقف على الستيج ده بتكلم عن الباشن بتاعتي. فساعتها خدت قرار، عملت اكسبت الاوفر اللي بره مصر. كان ساعتها ان انا هسافر، هبقى لوحدي، فهبقى عندي وقت ان انا اروح شغل، انا عارف مكان كنت اشتغلت فيه قبل كده، كنت رايح كفريلانس من 8 ل 5، فانا هخلص الساعه 5 وانا بره مصر، هشتغل على الباشن. ويك اند هقعد اشتغل على الباشن، لان انا مش هرجع كل ويك اند، فانا قاعد ما وريش حاجه تانية غير ان انا اشتغل على الباشن بتاعتي وابني الموضوع ثيوريتيكال. انا كان براكتيكال، كنت عندي اكسبيرينس، وبفضل الله انا كنت في كذا بروجكت خد البرونز كواليتي اوورد في الميدل ايست لما كنت شغال في SAP، فانا كان عندي الاكسبيرينس، بس انا عايز ابني الموضوع ثيوريتيكال، وعايز ابني بقى البيزنس. انت مش جاي تعمل كورس، انت عايز تبني بيزنس، فمحتاج وقت ومحتاج شغل، فابتديت ان انا اخد الخطوات دي. يعني خلينا اسالك سؤال، انت دلوقتي راجل، انت بروفيشنال، يعني في ناس كتير من الناس اللي دخلت باشن تو بروفيت كان في ناس ما كانتش بتشتغل، يعني كان في ممكن تكون مثلا مثلا ما تشتغلش خالص، في ناس لسه متخرجين وبيشتغلوا لسه شغل خفيف خفيف. انت لما دخلت باشن تو بروفيت كنت انسان يعني لحد ما بروفيشنال ماشي كبير، يعني شوط كبير وكارير وشركه كبيره اللي انت شغال فيها ما شاء الله يعني، وكان كارير وايز يعني ماشي كويس. فانا عايز اسالك سؤال، انت ايه اكتر حاجه انت حاسس ان انت اتعلمتها من السيستم؟ يعني لما انت دخلت وخدت الكورس، انت بتقول خدت الكورس وخدت 3 ايام وانت في الباص وبتاع، ايه الحاجه اللي هي اللي نورت في دماغك لمبه، غير فكره يعني ان انت ايضا انا ممكن اقدر اعمل كده، او غير فكره ان هو تهامي وكوميونتي بيقول ان احنا ممكن نعمل كده؟ ايه الحاجات العناصر اللي في السيستم وانت بتسمعها نورت في دماغك لمبه، انا ما كنتش اعرف المعلومه دي، او انا ما كنتش، او حتى لو كنت عارفها ما كنتش حاططها بالكونتكست ده؟ يعني ايه التولز اللي خلتك تانيبل نفسك، يعني من ان انت انا موظف شغال موظف لا انا هقدر اخد الكلام ده واعمل بيه بيزنس؟ هو انا اوريدي زمان قوي كنت نفسي ان انا ابقى عندي بيزنس، بس كانت الفكره دي مش متواجده معايا لغايه ما قبل كورس تهامي ما كانتش يعني أنا وانا صغير بقى اللي هو كنت في حد في العيله كده انا شايفه ايه، حد بيشتغل يعتبر اكنه فريلانس بمسميات، دلوقتي زمان ما كانش في كلمه فريلانس يعني، بس كنت شايفه ان هو حر نفسه، بيتحرك ويعمل بيتعب في شغله بس بيعرف يتحرك ويعرف، مش موظف شغال من 9 ل 5 او وظيفه مكتبيه يعني. وانا حياتي كلها كانت ما اعتبرش كلها وظيفه مكتبيه، لان كنت كونسلتنت، كنت بشتغل بقى بال 12 و14 ساعه يعني اكتر من ال 9 ل 5. بس جيت في الاخر ما كنتش حاطط في دماغي ابدا ان انا هفتح بيزنس، يعني ما كانش عندي الفكره دي ان هي انا باشن تو بروفيت قالت لي ايه ده ينفع، يعني فكره باشن تو بروفيت يعني كسامري كده قال لي ينفع ان انت تفتح بيزنس، اللي هو انا ما كنتش متخيل ان دي فكره ممكن تنفع اصلا، ان هو ان انت ممكن عندك باشن، الباشن دي ممكن تحولها لحاجه الناس تبقى مهتميه بيها. ايه ده، هو انا ممكن اعمل ده؟ انا متوقع بالنسبه لي كانت فكره البيزنس بالنسبه لي ان انا رجل اعمال تمام معايا مبلغ من المال، الملايين الكبيره جدا، وهفتح بقى بيزنس، يعني هعمل شركه سوفت وير هاوس وهعمل كذا وهجيب موظفين وده تكلفته ومش عارف ايه، كل بقى اللي هو الفكر ده اللي موجود تمام، او ان انا هجيب بقى كونسلتنتس ويشتغلوا اوت سورس، كل ده فكر محتاج فلوس، محتاج بادجت، الاسلوب القديم زي ما تفهم. بالظبط. انما ايه ده، هو انا ينفع ابني بيزنس من غير ما يكون عندي راس مال؟ ده طلع ينفع، ما كنتش عارف، انا ما كنتش عارف ان هو ينفع. فابتدى باشن تو بروفيت ينور الحتت دي، يعني غير السيستم ان انت تقرا كتب والحاجات اللي انت ممكن تفكر فيها عادي، تقول انا عشان اتعلم حاجه محتاج ان انا اقرا عنها، محتاج اخد كورسات، محتاج بيرز وباورز، اللي هي الحاجات اللي انت ممكن تبقى تشوف ان انت ممكن تبقى تعرفها. انما فكره اللي هي ان انت تلاقي بيزنس نفسه، هي دي اللي كانت بالنسبه لي، او انت تقدر تعمل بيزنس ان انت تقدر، هي دي اللي بالنسبه لي كانت مختلفه. اوكي. طب يعني هل في مرحله معينه في رحله الكورس نفسه او البروجرام، يعني اللمبه نورت في دماغك كده بشكل اللي هو ايه ده، انا خلاص انا هغير، ان انا هعمل حاجه مختلفه؟ المرحله اللي هي نورت بالنسبه لك فعلا اللي هو اللي تشينج اهو هيجي من هنا، من النقطه دي، اللي هو انت قصدك ان انا قلت خلاص انا دلوقتي بقى ممكن اتفرغ للباشن؟ يعني اقصد بالظبط، اقصد هل في اي مرحله معينه حسيت ان هو انا قبل غير بعد؟ اوكي. قبل ما اعمل فيسبوك بيج،
اوكي انا كنت شغال على الباشن وقاعد وبذاكر ومجهز ايه الكونتنت اللي انا هتكلم فيه وكل حاجه. فجيت كان في اللي هي سوبر اتشيفر مع تهامي، فانا كنت في كونفرنس 2016 اعلنوا ان في سوبر اتشيفر بس حضور، وانا كنت مسافر خلاص الشهر الجاي، حتى حضرت ويكلي ميتنج واحد من الباي ويكلي ميتنجز اللي بتتعمل، وكنت مسافر بعديها بيومين 3. فقعدت اكلم في باشن بوينت وقلت لهم طب ما فيش اونلاين، قالوا طب هنشوف، ورجعوا لي بعد كده في شهر 4 تقريبا قالوا لي هنبدا اونلاين. وكان المنتور بتاعي يعني سبحان الله تهامي، يعني كان في كذا حد بس انا ابتديت معاه تهامي يعني. تمام. فساعتها تهامي قال لي تمام انت عامل بروجرس كويس، فين بقى الفيسبوك بيج؟ قلت له ما فيش. قال لي ازاي ما فيش؟ تمام. فلما ابتديت اعمل فيسبوك بيج وانزل عليها فيديوز وابتديت انزل كونتنت وابتديت الاقي الناس متجاوبه ده، ما انت ما عملتش تيست بقى، ما انت بتقول ايه ده انا هعمل حاجه اوكي، بس في ناس بقى، في حد يعني تهامي قلت له انا عايز اعمل تريننج، قال لي لا ما احنا هنشوف الناس عايزه ايه، انت ممكن تكون الناس مش عايزه تريننج عايزه كونسلتنج. فلما جيت عملت فيسبوك بيج وابتديت انزل فيديوز، بالذات في فتره نزلت كده سجلت 4-5 فيديوهات سميتهم the 5 key elements to visualize your data. فال 5 key elements دول لقيت بقى الناس ايه لما بنزل فيديو فين الاليمنت التاني، مستنيه الاليمنتس وبتبعت لي ومستنيه الاليمنتس، فابتديت احس من ده لا ده الناس عايزه تريننج في الجزئيه دي. وانا سألك سؤال، اتفاجئت ساعتها؟ اتفاجئت من الناس مستنيه يعني ان الكونتنت ده الناس مستنياه. يعني ما كنتش متوقع، لان انت مش بتتكلم على طول مثلا ما عملتش تريننج فيديو عن اكسل، انا بقول له ازاي تيل ستوري بالديتا، تيل يور ستوري، ازاي ان انت كيب ات سمبل، ازاي يوزنج كولرز، لدرجه ان انا في يوزنج كولرز ده لما نزلت الفيديو جالي حد بعت لي على الماسنجر واحده بتقول لي انا معده في التلفزيون وعايزاك في برنامج. فقلت لها تمام حلو جدا، ايه البرنامج؟ قالت لي حاجه عن الموضه والفاشن. قلت لها موضه وفاشن انا ايه علاقه؟ قالت لي مش بتتكلم على الالوان؟ قلت لها لا انا بتكلم على الالوان ليها علاقه بالديتا، مش هنخش قدامي في فساتين واقول لك الالوان دي عباره عن ايه، انا بتكلم على الديتا. فكان الفيديوز دي حتى ايفن من قبل ما اعمل لها ادز كان لا في انجيجمنت فيها مختلفه تماما. فابتديت احس لا ده الناس حابه التوبيك ده. لحد اول تريننجز انا عملتها كنت بعملها على ورقه وقلم من غير تول، انت الكونسبت نفسها ازاي تطبقها، ازاي الاناليتيكال ثينكينج، ازاي تعرف تفكر وتقدم المعلومه يعني. انا عايز هايلايت هنا نقطه مهمه، ان في ناس كتير قوي لما بيجي في اللقطه اللي هي بتاعت برودكاست يور سيلف واعمل فيسبوك واطلع وكلم الناس وكده، بيبقى ممكن بيبقوا حاسين ان هو مين اللي هيهتم يتفرج على فيديو داتا فيجواليزيشن على الفيسبوك، يعني اللي هو الناس بتخش على الفيسبوك تتفرج على وصفات اكل وناس بترقص وبتغني او اخبار سياسيه وبتاع، مين هيتفرج على فيديو زي ده؟ بس انت لما تيجي احمد عمل فيديو وطلع وبين يتهيألي الفيديوز ما كانتش مبهره، يعني كان فيديو عادي جدا يعني انا عايز اقول لك يعني التصوير كان ضايع ومصور من الموبايل بالظبط. يعني انت ما كنتش حاسس باي انكزايتي في الموضوع ده، ان انا داخل ايه ده انا بصور فيديو ركيك يعني نوعا ما، فاهم اللي هو بتفتح الموبايل وبسجل كده وخلاص، ما حسيتش باي توتر من القصه دي؟ لا خالص انا سجلت على طول. والحمد لله انا في اول فيديو انا عارف ان انت مثلا المفروض لما بتيجي تسجل فيديو مثلا ما تلبسش حاجه مقلمه او حاجه عشان الناس اللي بيبقى عندها استجماتيزم. اول فيديو انا سجلته وانا هسجل الفيديو سجلت وانا لابس قميص مقلم تمام. والحمد لله ما سجلتش بقيه الفيديوز في نفس اليوم. فتاني يوم افتكرت ايه ده لا ده ما كنتش ينفع، بس نزلته برضه. قلت لا انا عملت حاجه هنزلها. اوكي انا في العربيه دلوقتي هصور. فكره ان انت تدور ان انا لازم اعمل حاجه بيرفكت واروح استوديو دي حاجه كويسه طبعا اكيد، بس دي هتوقفك. طب التكلفه، طب انا اوريدي اصلا لسه ما عنديش اودينس عشان ادفع التكلفه دي او ان انا اخش في موضوع كبير. لا وبعدين نقطه كمان هو تهامي قالها قبل كده، يعني انت المفروض قال لك لو اوضتك مكركبه وده شخصيتك سجل في اوضتك المكركبه ووري الناس شخصيتك، يعني عشان تبقى اوثنتك، عشان تبقى حقيقي يعني طب انت بالنسبه للناس اللي بتسمع، يعني لو في حد يعني زي ما اقول لك في ناس لسه بتبتدي تمام ان جنرال كده، يعني بخبرتك بقى انت راجل شغال كموظف فتره طويله جدا وبعدين عندك بيزنس ما شاء الله باورفul انسايت شغال دلوقتي زي الفل والدنيا ماشيه كويس، وتعثرنا والكورونا وعدينا وادينا قاعدين اهو دلوقتي بنتكلم مع بعض، ايه الحاجات اللي انت ممكن يعني لو تدي نصيحه ستريت فورورد كده للناس اللي بتبتدي او هتبتدي او بتفكر تبتدي، تقول لهم ايه؟ خصوصا في الانفايرمنت اللي احنا فيها دلوقتي والجو والمحيط والاوضاع والجو ده، تقول لهم ايه؟ اكتر حاجه انا بشوفها ان انت تبقى فليكسبل. يعني ايه؟ يعني انا ما بخشش في الباشن اللي هو انا حياه او موت، انا هعمل بيزنس وهبهر العالم كله. اوكي حلو جدا الكلام ده، بس لو لقيت الدنيا مش ماشيه لا انا هكمل برضو كمل. بس يعني انا حصلت معايا ان انا اشتغلت فريلانس فتره في 2019 لقيت الدنيا
اوكي في اقبال على التريننجز، بس لسه البروفيت اللي جاي مش كبير قوي. ما انت لسه في الاول، انا كنت باخد الفلوس اللي بتجيلي دي بانفست بيها ان انا بعمل ادز، عشان انا في الاخر عايزه الناس تعرفني. الناس يعني في ناس شافت الفيديو اورجانيك، بس ستيل انت وصلت لكام واحد؟ طب انت عملت كورس اونلاين، طب انت عايز تعمل ادز للكورس ده، عايز تعلن عنه، عايز الناس تشوفه. فكنت لازم تاخد الفلوس اللي بتجيلك دي تعمل بيها ادز. طب هتصرف بقى منين على بيتك؟ اوكي، ففي الاخر انت لازم تبقى فليكسبل. الدنيا مش ماشيه، اوكي خلاص، لا انا هكمل ما اسيبش الباشن، ما سبتهاش، بس هشتغل حاجه بسايد. تمام، اشتغل حاجه جانبيه. ان انا عندي مثلا اشتغلت بارت تايم فريلانس، قعدت فيها 3 سنين. تمام، قعدت 3 سنين فريلانس بجانب الشركه، والشركه قايمه وانا بعمل تريننجز وبعمل كوربريت تريننجز وبعمل تريننجز للانديفيدوال، بجانب ان انا عشان حتى ايفن قراراتك بتبقى اهدى. ان انا مش مجرد لا ده انا الباشن لو انا فشلت يبقى انا الدنيا قفلت معي، لا خلاص انا فليكسبل، هتحرك. السوق مش ماشي دلوقتي، في مشكله ازمه معينه، لا انا بتحرك، عندي سولوشنز تانية ان انا اشتغل عليها. فان انت تبقى فليكسبل دي اهم حاجه انا شايفها في البيزنس بشكل عام يعني. انا قابلتني يعني ما تقفش يعني لو الدنيا مش سالكه دلوقتي بالظبط، فك وروح جرب تاني، كمل وبعدين نرجع جرب تاني. وفي ناس كتيره في باشن تو بروفيت على فكره ريحوا فتره تمام، وبعد كده رجعوا تاني. يعني هو ريح فتره لان ممكن الدنيا مش ماشيه، بالذات انت لما بتيجي مثلا الناس الباشن بتاعتها، في ناس كتيره بتيجي تقول ايه انا هعمل ورك شوب. انا عملت من الناس اللي عملت ورك شوب يعني، فاول ورك شوب بتلاقي اقبال كبير والدنيا حلوه. اول ورك شوب انت بقالك فتره، فالناس منتظره الورك شوب دي، فعملتها فلقيت اقبال. تاني ورك شوب لقيت 2 حجزوا. ايه ده؟ طب انا هعمل، انا فشلت يا جماعه؟ لا عادي، مفيش مشكله خالص. تمام، اشتغل. وانا في ورك شوب مره جات لي واحده بس، واحده بس اللي جت في الورك شوب. اوكي، عملت الورك شوب كمان، ودي من احسن الورك شوبس اللي انا عملتها. واللي جت تشتغل دي شغاله معايا، بتشتغل معايا فريلانس دلوقتي. يعني بيبقى بنشتغل مع بعض وهيلبفل جدا، وبتساعدني وهي سبورتيف جدا. لان انت لو انت جيت في مرحله قلت ايه ده انا فشلت، خلاص، ما انا كنت ممكن بعد الورك شوب دي اوقف، ودي كانت تاني او ثالث ورك شوب واحد بس، فيعتبر انت خسران اكيد. تمام، بس في حاجات بقى بتشيل حاجات، انت بعد كده بتكبر واحده بواحده. هي عملت لي ريكومنديشنز ممكن في اماكن رحت عملت فيها كوربريت تريننجز، فانت مش بتبص تحت رجلك انا دلوقتي هبقى شكلي عامل ازاي، لا انا اللي قدام. اوكي، تعرف دي من مميزات الكوميونتي برضه، ان انت لما تبقى عضو في الكوميونتي بتشوف حاجات زي كده، زي اللي انت بتتكلم عليها مثلا، اللي هو ايه ده في محمود ظهر وطلع وبعدين اختفى بالظبط، وبعدين رجع تاني، صح. فانت بتحس ان هو ايه ده، طب ما يعني الراجل ما فشلش واختفى ولا حاجه، ده انت عادي ممكن يبقى ليك سقطات وممكن تطلع وتنزل، وممكن كل الناس تبقى ممكن يبقوا زي يعني ممكن ليهم ابس اند داونز، وممكن طبعا انت بتريتش اوت الناس تسالهم اخباركم ايه وبتاع. انت من الناس اللي انا فاكر انت كنت انتجريتد جامد في الكوميونتي، يعني انت كنت في فتره من الفترات يعني قائد من الناس الكوميونتي. انا كنت بحضر كتير الميتنجز، بالظبط، يعني كنت بحضر كتير الميتنجز، ودي فادتني جدا طبعا. ان انت فكره ان انت تكومينيكيت مع الناس، وتبتدي. احنا في الميتنجز اللي كانت بتتعمل كنا بنقعد بقى بالفوكس جروبس، بنشوف كل واحد يقول ايه المشاكل اللي عنده، ايه التشالنجز الموجوده عنده، ويبتدي الناس تقول له سولوشنز. ممكن واحد يقول لك لما تعمل كذا. انا سجلت الكورس بتاعي اللي هو احنا في باشن بوينت بعد الميتنج اللي هو يوم السبت ده، واقف مع دكتور نبيل النادي. دكتور نبيل هادي ده كان دكتور عندي في الجامعه. واقف معاه، فبقول له ده انا محضر كونتنت الكورس. قال لي طب ما سجلتوش ليه؟ قلت له مش يعني قال لي ما تسجل. ايه انت خسران ايه؟ ده كان يوم سبت. السبت اللي هو بعديها باسبوعين كنت مسجله ونزلته واتباع، يعني ابتدى ابيع فيه. اوكي، فهي الفكره كلها ان انت حد بيزقك لحاجه. اوكي، وممكن يكون مش في نفس الباشن بتاعتك، وهي دي الميزه. أيوة. بتتعرض لباشنز مختلفه، بتفهم الناس بتفكر ازاي. يعني كان من الحاجات اللي كان تهامي بيتكلم عليها في الكورسات، اللي هو انت عشان تعمل اوفر، شوف اوفرز ناس عاملاها في باشنز تانية، مش لازم تلتزم بالباشن بتاعتك. يعني مثلا في الداتا فيجواليزيشن لما جيت اعمل، ما كانش في ناس كتيره موجوده، فانا هعمل ايه الاوفر، او ايه اللي بيجذب الناس. فتشوف ايه حد كومبيتيتور، مش لازم كومبيتيتور هنا، بقول حد باشن بتاعته حاجه تانية خالص. حد ممكن بيبيع كتب، طب هو اصلا ايه الاوفر بيعمله، الراجل ده بيشد انتباه الناس ازاي. اوكي، فانت تحاول ان انت تاخد ايدياز مختلفه من اماكن مختلفه، يعني تتعلم من غيرك. على طول بيقول العزوه تغلب الشك، العزوه تغلب الشك. بالظبط. طب دي فرصتك الذهبيه ان انت تخبط في تهامي، مش عايز تخبط فيه باي شكل؟ لا خالص، بالعكس. لان تهامي يعني انا الميزه زي ما قلت لك ان انا ابتديت مع تهامي في 2017 في اللي هي السوبر اتشيفر، وهو كان المنتور يعني معايا لغايه ما عملت البيزنس.
وبعد كده بعد ما عملت البيزنس انا كنت كنت منتور في باشن بوينت. فكنت بقابل تهامي كتير وكان صحني ولما كنت سبيكر في 2018 وفي 2019 فكنت بتكلم مع تهامي كتير. فطبعا لا كان دايما بيبوش وكان بيسهل لي الدنيا. يعني ما فيش فكره اللي هو ايه، حتى لما كنت بتكلم معاه بقول له ان انا هشتغل فريلانسر ماليش مثلا اوعى يا احمد ايه ده هتسيب الباشن بتاعتك، لا ده عادي تمام. انت في الاخر بني ادم يعني اللي هو انا ممكن اتقبل جدا. احنا بعد ما الازمه الاقتصاديه اللي موجوده في العالم كله دي في عندنا برضو دروبس بتحصل. احنا في الاخر يعني بشر، كل الشركات حتى بيحصل فيها دروبس. انا لسه كنت شايف حد من رجال الاعمال الكبيره جدا كان بيتكلم على ان هو ما بقاش في التوب 5 مثلا اللي في مصر. قال انا تمام قوي بالنسبه لي، انا كده حلو قوي عشان الحسد اللي هو انا تمام ما عنديش مشكله اوكي. يعني مش لازم افضل في التوب 5. انا بضغط الناس، في ناس بتضغط نفسها في الباشن، وبالذات في اوقات كنت بشوف ناس اول ما بيعرف الباشن بتاعته يقول لك انا هستقيل من شغلي. ايه علاقه الاستقاله بالموضوع؟ فما تخشش بقلب، خش بقلب جامد، بس لازم في الاخر توازن ما بين حياتك وما بين الباشن، ما تخبطش في الحيط. بالظبط. تمام. طيب احمد والله انا مبسوط ان احنا اتكلمنا كل الكلام ده. انا عايزك تقول للناس اللي بتسمعنا كده لو عايزين يلاقوك فين، يعني اديهم قول لهم السوشيال ميديا بتاعتك، قول لهم اسم الشركه بتاعك، كل الكلام ده. اوكي. احنا على الفيسبوك باورفول انسايتس، وعلى الانستجرام باورفول انسايتس كومباني، على اللينكد ان باورفول انسايت برضو. دي السوشيال ميديا الموجوده احنا شغالين عليها. على اللينكد ان انا موجود على بروفايلي احمد عماد، برضو ببوست على طول. وعلى الفيسبوك بقى احنا بنبقى دايما هي من الشانلز الموجوده يعني الاكتر احنا بنشتغل عليها، والانستجرام طبعا يعني. لا بص يا احمد، انا كنت اتكلمت مع تهامي ولو اني كان نفسي ان انت تقول اي سر ولا اي حاجه، بس انت ما قلتش. بس انا كنت متفق معاه ان احنا in honor of having you back، يعني انت كواحد من السكسس ستوريز اللي احنا بنعتز بيها هنا في باشن بوينت. يعني تهامي عامل ديسكاونت 25% مش 10%، الديسكاونت الطبيعي عامل 25% على البروجرامز بتاعت باشن تو بروفيت لاي حد بيسمع الحلقه دي، على الاكسلريتور او ماركتنج ماستري او اي حاجه. كل اللي انت محتاج تعمله بس ان انت تبعت ايميل ل contact@passionpoint.co وتكتب في التايتل او السبجكت يعني بتاع الميل بودكاست ديسكاونت، وتكتب في البادي انت الكورس اللي انت عايزه ايه، هيتبعت لك لينك وتاخد 25% ديسكاونت على اي كورس من الكورسز دي. وبس كده، هو ده الديسكاونت ويو كان يوز ات، وتنضموا للعزوه والجروب اللي احمد كان بيتكلم عليهم، وهوبفول ان هو يساعدكم يعني. احمد انا مبسوط قوي ان انت جيت، ومبسوط قوي ان انت شاركتنا بالانسايتس بتاعتك. الحلقه هتكون موجوده طبعا، شاركها مع الناس يور فانز، واحنا هنشارك الحلقه بتاعتنا على الجروبس هنا يعني. استمتعت جدا بيك، شكرا جدا يا استاذي. نشوفك ان شاء الله على خير. شكرا يا طارق، ربنا يخليك. استمتعت قوي ان انا كنت معاك، وان شاء الله دايما اشوفك على خير باذن الله. شكرا. مع السلامه. مع السلامه.